ورجعنا لكم مرة ثانية بفيديو جديد على قناتنا Call of Games. يقولوا لها هسه ليش تغيرت هاي اسم القناة؟ يعني كان اسمها حلو وانت كنت عراقي، يعني كنت عراقي. الله اكبر، هاي وقت له انت عراقي، يعني خليك عراقي. يعني هسه انا غيرت شيء، هو بس Call of Games سويتها اسمها اجنبي حتى انا مو شني تنعرف. الله اكبر. بس تقولوا لي شنو الفريمات؟ عددها صغير، قليله كلش. ذاك واحد كلب ابن 16 كلب، اين هو؟ اين ذهب الملعون؟ وين راح؟ اوه، هذا ربع. وين هذا؟ oh shit. اي هسه يشوفون الفريمات هاي شنو هاي؟ ليش فريماتك ناقصه كلش؟ مات هذا واحد. اقول لكم انا جاي العب باللابتوب. ابني كلب، ابني كلب، ابني كلب، ابني كلب. بعد ما اعرف حتى شلون استعمل ال mouse وال keyboard يا اخي من كثر ال lag. lag lag، ما تصدقون lag. وين راح اخسر ربعي؟ اكيد راح اخسر ربعي، اكيد راح اخسر ربعي. نعم على بيك، نعم على بيك. راح اغير هذا ال F13. خلوني انا بالوجع. اشوف هذا والله customs. okay، deploy. oh shit، oh shit، شنو هاي؟ اي اي اي، شنو السالفة؟ على بهاتكم، هو لا مرة سوى ال deploy بحظ. صلوات. ما ادري، احس انها غريبة علي اللعبة من كثر ال lag اللي بيها. اكو واحد هنا. oh shit، oh shit، oh shit، oh shit، يا ريت ما رميت يا ريت، والعباس ما رميت. يا ابوي وخر وخر. شو صاير؟ جراناتا. هذا وين هذا؟ ان شاء الله هنا. okay، skibidi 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 skibidi. اكو واحد هناك. oh shit. جاني من وراي. ولا رصاصة لا حلها. ابن الكلبة. اكيد بس وين ما اصعد قبل انا اموت. وين ما اصعد قبل. بدون نقاش. بدون نقاش، قلت بدون نقاش. قلت بدون نقاش. ابن الكلبة. ادري شو اسوي حتى يموتون يا اخي، شو اسوي؟ سلاح ليه هنا ماكو جكنم. ما ترى هذا شوي زين. موجود بكود 4. كود 6، عفواً، كود 4. فاشتعت يا اخي والله العظيم. ال battle على الحاسبة ما احس بيها حظ. shit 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 shit. Grenade! I did. عرفت انا ميت. ماكو، لازم مو انا اشوفها بعد ما هو يرميها بغضون اعتقد ثانيتين، وهي ثاني 3 ثواني تنفجر، 3 ثواني تنفجر. اذا انا ميت خلاص. يعني ما شفته. هذا واحد وميت اني. 50%، 50% ميت. شنو انا حاط كاتم؟ اعتقد حاط كاتم. اكو واحد هنا يمي. هسه التواقف، هسه واحد يقول لي هسه التواقف وتريد ما تموت، واقف وتريد ما تموت، تريد تكمل وما تموت، وهذا يركض وما يموت. كلب. You son of a bitch. رباطكم. مخزن كامل ارشه كله عليه، يلا يموتون وهم طلقتين 3 يقتلوني. خرب بيك. متت. متت. قبل متت. راح اشيل منه. اكيد راح يجي. هذا ربع، هذا يا ربع، ما تقول لي ماكو شيء يا ربع. تحكي صدق؟ كذب انت؟ خليني افتر والله، اكيد هسه وين ما افتر، surprise motherfucker، اكيد راح يصير شيء. وين هسه؟ وين اوصل؟ واحد منهم. تموت تموت يا انا موت. حايني ما يقدر يحايني، هذا كذب، ما يقدر يحايني. يو الله، مقتول 9 مكاتل، 3 3 3. wow، زين. على عليك، خر عن وجهي. I'm gonna fuck him up. Fuck me up. اوف، ايش قد ذولا؟ اوه، ذولا 6 واحنا 4. والله زين من احنا ما كاتلينهم 38 كتلة بس. نعمة. سرا هي في grenade. جراناتو. ليش ما اشوفه؟ يا اخي ليش ما اشوفه؟ قبل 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 مباشرة ابن ال شوف SCAR H، بلكت قوي، بلكت قوي. اكو واحد يمين؟ قبل راح اموت مباشرة، راح اموت، ماكو اي امل عندي. انا ايش بيقدر وجهي؟ Yeah, I've got an enemy soldier. What the fuck? شنو؟ وينها؟ اي، اكو واحد هناك. ربع هذا. يو يو، هذا مسوي له كمين هناك. oh shit. وش كبراته؟ عاد اقدر اقتل لي واحد بهذا العملاق اللي انا شايله. okay، here we go again. اكيد انا ميت، اكيد انا ميت، اكيد. Let's check it out. راح يطلع ويقتلني اكيد. shit، هذا منه، هذا وينه؟ يطلع من وراي هيك. Surprise motherfucker، headshot، خاو على راسه headshot. اي بالوحده، اي بالوحده. شو اسمه؟ والله يا اخي واحد ما طلع. منين طلع؟ منين؟ والله اعتقد انا سوى لي فد شيء جديد. وين رايح؟ no، اي yep، اي خطيه، استنى، اي طاني aim شوية اكبر. Enemy sniper spotted. Over. Sniper. ايه، هذا حاط support عليه عشان شغله. صدق كان اسمه support، انا ايش بيه؟ Support، واحط له هذا وين هو هذا؟ إيه هو هذا المساعر مالي بيه شوي قوي. Customize هسه راح اسويه يا حبيبي. اعتقد هذا يفيد. Okay، كبر كتل ربعي، والله صراحة يجي يقتلني. بس يقولوا لي انت باطح، واذا ما قلت لك باطح. هم حاطين من هذا ال designating، ما ادري يسمونه هذا، ويلعبون teamwork الا بشده. بس انا منين لي؟ مخزن كامل وما مات وما مات، وطلعت انا assist kill. خرب خرب هيك دنيا، خرب هيك دنيا. ترش لك واحد من فوق لجوا وما يموت. خرب هيك دنيا، خرب هيك دنيا. خايسين ولاد الخايسين. الواحد يحط له shotgun ويخلص روحه. صدق انا حاط shotgun، ايش بي انا ما حاط shotgun؟ طايح الحظ. يعني وشي ما تساعد يعطيك. شو راح اسوي؟ Surprise motherfucker. يا ابوي وين هذا؟ على من يرمون؟ هم وينهم اصلا؟ ايش الجهة وهاي الجهة انتشروا انتشار خرافة. لا بشدة، هذا اجاني من هنا. وين ابن القوادة هذا؟ Ammo. هذا ال medic. وين؟ يجي من وراي ويقول لي surprise motherfucker. يلا موت. حلو ال support، حلو class support. هذا support بس يقولون شنو هاي اللغة الخايسة اللي عندك يعني؟ Support support وين هو؟ شنو؟ Lag lag مو مثل ال lag اللي انا متعود عليه، لا lag غريب متعود عليه. اكو في الطيارة فوق يعني اعتقد اسمع صوته. Grenade. رماني. Shit. اوw هنا ايش بي هذا؟ Oh shit. خرب امك. الله بالخير عليكم. وين ال shotgun؟ One shot. سوى له repair. يابا موت يابا موت، شنو السالفة هاي؟ موت العن والديك موت. طشيته طشي يقول لي hang on buddy، ما ادري ايش يسمونه هو هذا، buddy buddy طشر هذا. هذا ربع. وين يا الله؟ موت. قبل حط ورجع ذاك. معقولة كتلة؟ اي رجعه. بس يقولون انت اثول ليش ما ترجعه؟ هذاك واحد. يا بموت وهذا يرجع. يطلعون من وراي اكيد عندهم teamwork كله بشده. ايش رد؟ رب دينار. طيب مو انا اللي كتبته بس يلا هم زين. حلو، بعد خمس كتلات قتلونا. هالشنو هاي؟ هالشنو هاي؟ شفتوها؟ هم زين انا صورتها، هم زين صورتها انا، هم زين، الحمد لله. السلاح هم موجود ب Call of Duty. خروا عن وجهي. قبل قام يسبح معي وعفنا ذيك المنطقة كلها الهم، تجمعنا بهاي المنطقة. شنو؟ شو يحشون ذول؟ واحد جاي هنا. شنو؟ شنو الصوت؟ وين راحوا ذول؟ اختفوا ولا اختفوا؟ ما تقول لي. طشرته. بس يقولون فرحان، فرحان قوي. اكو واحد طشرت الثاني، لا خرب حظك. يقول assist. شو هاي صارت؟ شو هاي صارت؟ هاي شلون؟ ها خرب امك. هذا واحد هناك. طيب بس كتلتين كتلونا نموت. وين هذا؟ هذه وين؟ خربها خربها. ما اسوي sprint، ما اسوي sprint. ايش تبون نسوي؟ نسوي. شي فاشل. يلا goodbye.